السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا اللايك، اللي حاب يشترك يشترك. يعني كما يقول لك اروحوا نضحكوا كامل. يعني وجه استدعاء لمحرز واسلام سليماني وجاب لي ربي، نسيت شكون، شيبي، جاب لي ربي joueur الاخر. المهم وجهوا لهم استدعاء باش يجوا يشوفوا الماتش نهار الخميس. يرحم بابك، تسمى حبيت تقول هادو لاعبين قدامى خلاص c'est fini. دوك حنا ما فهمناش ولا مازال تسمى عندهم تزيد تسقيلهم ولا لا لا. دوك ما تخلطت، تسمى الاستدعاء معناتها شكون هادو، شو القدامى، لاعبين شو القدامى راح يجي يشوفوا، كيما نقولوا تعرض ماتش ولا هذيك علامة استفهام. محرز d'après واش سمعت ماش كي تيجي محرز، ماش كي تيجي، كي شغل جياحة هذه، انا نشوفها شغل جياحة. ما فهمتش علاش زقيت لهم شغل شرف شرفي كيما يقولوا. واش حب يقول؟ تسمع تقول لهم روحوا بلا ما. المهم دوك نشوف.